السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحرب نيضها بين دنيا باطمة وهشام الملولي بعد ما حطك الفيديو في ستوريات انه الله يجمعني معاك في الحلال. دنيا باطمة ردت عليه قالت لي انا نربيك الا ما كنتش مربي وردك الحبس اللي كنت فيه. هو كيجاوبها كيقول لها انني ندخلك الحبس انتي اللي كتغني في الكباريات وانا زوينة عليك وانا beau gosse عليك، على الاقل انا طبيعي، انت كلك سيليكون وحاط شي فيديوهات لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، يعني تحشم العين تحطها، ما كنقدرش نحط انا داكشي باش يبقى المحتوى نقي. وانا ما جبت حاجة من راسي، فيديوهات محطوطين ولكن انا ما قديش نحطهم. كيعيط عليها باطمان، يعني كلام جارح بالنسبة للمراة. ولا خانك راجلك وفاتك، انا ما رضاش نتزوج وحده كتمشي الكباريات، نهار اللي نبغي نتزوج نتزوج وحده بنت الناس، وانا كنت بوليسي انا احسن منك. وكيستعرض عليها العضلات ديالو. هاد السيد احمق شوية على ما اظن، ما خاصوش يقول بحال ديك الهضرة في بحال مغنيه صاعده، هي ما دارت معاه غير المزيان وغنات، كانت كتغني الله يحسن العوان كل واحد ظروفه. كيقول لها مستحيل نتزوج بيك. المرة الاولى علاش حاط story الله يجمعني بك في الحلال، وتخلق لها مشاكل مع الام ديالها ومع الزوج ديالها ومع عائلتها، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من التعليق ومن.